زين عموري، انت شنو تريد تتزوج يعني؟ زين واذا ما اقبل اني؟ اذا انا ما اقبل؟ لك بجد وحده شبيك هالطول هيجي. اي بابا، انا اشتري لك الالعاب وهاي وخلي نروح زواج، يعني ما نزوجك. ما نتزوج. ها؟ نتزوج. تتزوج؟ ايه. احنا ما بدك تتزوج. مصاريف. وين اوديها؟ وين اخليها؟ تنام يمي. يمك؟ ايه. لا بابا، انت صغير بعدك. هي صغيرة. ايه؟ لا. انت تحبها؟ ايه. من هي هي؟ انا رنا. وين بيتهم؟ بعيد. زين مو خاف ما تحبك هي؟ ما تحبني. هي قالت لك انا احبك؟ وانت تحبها؟ ايه. خابرتها؟ ايه. لا، ما خابرتها، هي جت علينا اليوم من كان بيتنا قديم قالت لي انا احبك. وانت هسه تتزوجها؟ ايه. بس بابا بعدك صغير انت. صغيرة شبيك؟ هي صغيرة؟ ايه. انت شو تريد؟ انا صغيرة. تتزوج؟ ايه. وهي صغيرة. بابا ما يصير انت تقول اتزوج، انت بعدك صغير. لكن ما صغيرة. خلي يروح عن موضوع الزواج، عوفه. شو تريد شو تريد؟ تتزوج؟ يا حبيبي خلي ولا الموضوع عوفه. شو تريد حبيبي شو تريد؟ بابا شو شو اسوي انا؟ شو اسوي؟ انا شو اسوي هسه؟ جيب لي واحد. شو تريد؟ شو تريد؟ شو تريد؟ شو تريد؟ شو تريد؟ بس قول لي شو اتزوج. واذا ما زوجك شلون؟ اذا ما خليك تتزوج؟ انت يعني؟ هذا واحد بالشارع ما علينا بيه. اذا انا ما قبلت اتزوج شلون؟ تقبل؟ لا ما اقبل. شو تريد؟ شو تريد؟ بس قول لي شو تريد؟ شو تريد حبيبي؟ انا احبك انا، شو تريد انت؟ تتزوج؟ وما عندي وحده اجيب لك اياها ازوجك اياها. ما اعرف وحده، ما اعرف وحده انا. انت دليني على وحده اجيبها. من هي تحبك؟ تحب من انت؟ رنا. رنا؟ من وين دل بيتهم؟ بعيد مني. مو خاف ما تحبك. ما تحبني. وانت خاف ما تحبها. احبها. وتتزوج. يعني روح على بيت على اهلها قول لهم؟ اي. على ابوهم وامها؟ اي. نعطيهم فلوس؟ اي. وخاف تضوج من عندها انت بعدين. لا ما اضوج. مو هي خاف تجي هنا تضوج وتبسطها انت. لا. يعني ما يخالف انا اقبل.